الله يا شباب. هاي ساحة سنتر لوبليانا. هاي بياع الفلافل، بياع البليلة. هاي كنيسة كثير قديمة، هادو التمثال اللي اخترع لغة اللغة السلوفينية. هاي مي السنتر بلوبليانا. هاي مثل ما قلت لكم هذا تمثال اخترع لغة سلوفينية. قلعة لوبليانا. اليوم جو صيف. منظر كثير حلو. هاي بيطلعوا فيها بدوروا بالمي لوبليانا، هيك على البطة عم تسبح كمان. اليوم زحمة، الجو حلو. هاي هون بطلعوا في القارب. هذا الأسانسور بطلعوا فيه على القلعة. هاي القلعة، وهذا كنجر.
حنفيه مي. ان شاء الله عجبكم الفيديو، اذا عجبكم الفيديو اشتركوا بالقناه، فعلوا الجرس مشان يصلكم كل جديد بجديد، والسلام عليكم.